رئيس تليجرام قاعد ينتقد شركة ابل، وإيلون ماسك هو كويس ولا شرير. وطبعا شفت اللي صار مع صلاح حامد. خلونا نبدأ حلقة جديدة وراجعة من أول بأول وأخبار التقنية والعلوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف واشتقت لكم وحلقة جديدة من أخبار أول بأول وبالمختصر. بعد أبدأ الأخبار أول شيء أكيد بوقفتنا الكاملة مع صلاح حامد وقناته اللي صار عليها سرقة، فإن شاء الله ترجع القناة. وهذه كلمة من صلاح حامد لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمس للأسف وجئت بأنه تم اختراق قناتي الرئيسية وقنواتي الفرعية الثانية، 3 قنوات شخصية والجيمنج وأندرويد باشا، بدون الحاجة لباسورد أو تفعيل الرمز الثنائي للتأكيد أو حتى الباك اب كودز إطلاقا، اللي هي كل وسائل اللي أنت بالعادة بتظن هاي هي اللي بيحمي قناتي. حاليا جاري التواصل مع فريق يوتيوب علشان إن شاء الله تعالى يرجعوا كل شيء كما كان، ولكن العملية راح تأخذ وقت. فللتحديثات تابع حساباتي الرسمية على كل وسائل التواصل. وكمل مع أخبار وأقول إن إنستغرام في تسريب يبين إنه في خاصية جديدة جاية من عندهم. الخاصية تمكن من النشر من خلال المتصفح، على غير فقط العادة والوضع الحالي إنه ما يمديكم تسووا من المتصفح من الكمبيوتر إلا فقط مشاهدة منشورات الإنستغرام، الريلز والآي جي تي في. أمر مهم بشكل كبير لصناع المحتوى. انتقل للعملات الرقمية، وأكيد شايفين الشيء اللي قاعد يصير وكيف إنه شخص واحد كثير أقول عليه إنه أفكاره ما أتفق معاها بالفعل قدر يطيح بسوق الأسهم وقدر يتلاعب فيه. فلو رحنا لإيلون ماسك، التغريدات حقته هي اللي أعطت إنعاش جدا كبير لسوق العملات الرقمية، وأيضا تغريداته المؤخرة تبين أنه الخسفة اللي صارت بسبة أيضا تعليقاته. فتخيلوا يا جماعة لو نقول أنه واحد بذكاء جدا كبير يسوي مشاريع ضخمة، وكثير من التقنيين يقولوا أنه هو شخص مبدع في مجاله، نلاحظ أنه نفس هذا الشخص يجي ويدخل مجال العملات الرقمية ويمدح فيها ويتكلم عليها، وفي النهاية يجي يطلع من هذا المجال أو يوقف تعامله في هالمجال من باب أنه العملات الرقمية تستهلك كثير من الطاقة اللي تنتج من الفاسل فيولز، اللي هي الطاقة الأحفورية زي البترول وما بترول، على أساس ما كنت تعرف يعني من البداية. فتعازينا لكل الأشخاص اللي بالفعل قاعد يتلاعب فيهم هذا الإنسان. وأكيد لما نتكلم على العملات الرقمية هي بحر ومجال جديد، والصين أيضا اتخذت موقفهم وساندت في خفس السوق بشكل جدا كبير. فاحذروا يا جماعة من هذه المواقع، وخليكم دائما حريصين. الحذر مو انه كلكم لا تسووا اللي تبغوه، لا حقكم تسووا اللي تبغوه، ولكن كونوا حريصين، فما يكون عندكم مجموعة من البيض وتحطوه كله في سلة واحدة. تمام. قبل شوي وخلص المؤتمر الرسمي اللي من خلاله فيفو اعلنوا عن جديدهم من الاجهزه. نتكلم على فيفو اكس 60 والاكس 60 برو، والتعاون الجديد ما بينهم وبين زايس، وايضا نتكلم على الجيمبل اللي حطوه في الكاميرا. ودكم تفاصيل جميله وكويسه عن هالجهاز او لا؟ قولوا لي في التعليقات. اكيد هنا اذكركم بانه تكونوا مشتركين في القناه ومفعلين التنبيهات، لانه جزء ضخم من اللي شاهدوا الحلقات مو مشتركين في اليوتيوب او مشتركين في قناتي، واليوتيوب بحر. فهنا أذكركم بالاشتراك، وأذكركم أيضا أنكم تعطوني لايك شيء في الفيديو يعطينا تحفيز جدا كبير. هل شاومي هي المسيطر القادم على سوق الجوالات الذكية؟ أرقام شاومي جالسة ترتفع بشكل مرعب. يعني لمدة عام وزيادة شاومي كانت ولا زالت رقم 1 في إسبانيا، واللي تعتبر أحد أهم أسواق الهواتف، وأصلا هي نفسها اللي تستضيف معرض الMWC. إن شاء الله يرجع السنة الجاية. كمان هي الآن الثالثة في أوروبا الغربية وكمان حول العالم، وعلامة شاومي التجارية تحتل المركز الرابع في الصين. وفي أرقام مبيعات كثيرة ما حتطرق لها ولا لتفاصيلها، لكن بعطيكم معلومة مهمة عنها، أنه شاومي كان عندها خطة العام الماضي أنها تشحن 200 مليون جهاز حول العالم، لكن مع مشاكل الجائحة تعطل التصنيع في الصين وانتقلت كثير شركات للهند، واللي أصلا شاومي تحتل فيها المركز الأول أيضا. وهالسنة أعلنت عن مصانع جديدة فيها، من ضمنها مصنع للتلفزيونات. وإذا قلتوا طيب كيف قبل فترة الولايات المتحدة حطوا الشاومي في القائمة السوداء بحيث ما حد يشتغل معهم مثل هواوي، بقول لكم بس خلينا نروح خبر ثاني وبعدين أرجع لكم لسالفة الشاومي. هالمستخدمين يبون لوحة مفاتيح ملموسة. تذكروا بلاك بيري اللي كان يميزها أكثر شيء لوحة المفاتيح الرهيبة لكتابة الإيميلات ونشر الإشاعات ومن تطبيق الVPN. المهم شركة يوني هيرتز تنتج جوالات أندرويد صغيرة، ومؤخرا أعلنت عن أصغرهم اسمه تايتن بوكيت. من نظرة أولى يشبه أجهزة البلاك بيري، كل جهاز مواصفات غريبة.
هالجهاز مواصفاته غريبة، هو يعتبر أصغر هاتف أندرويد بلوحة مفاتيح، حجم الشاشة 3.1 إنش، دقتها 720، البطارية 4000 ملي أمبير، وحسب الشركة بيشتغل لأيام، مقاوم للصدمات لكن مو مقاوم للماء والغبار. الهاتف صغير ورهيب، لكن استغربت رغبة المستخدمين فيه. يعني تخيل أنه الشركة طلبت 50,000 عشان تبدأ مشروعها، وقدروا يوصلوا $500,000 لدعم هذا المشروع. هل فعلا في مستخدمين كثر يحبون عن أجهزة زي كذا، يحبون هذه الأجهزة اللي يكون فيها عتاد متوسط كويس ولكن تعيش كبطارية عمر عالي ويكون فيها جلادة استخدام عالية؟ اوكي، اذا ودكم نركز على الموضوع قولوا لي في التعليقات. هنا ارجع لسالفة شاومي. شوفوا، الحكومة الامريكية اخيرا شالت اسم شاومي من القائمة السوداء. السالفة بدأت في عام 2019 لما الرئيس الامريكي السابق دونالد ترامب وصف شاومي بانها شركة عسكرية. شاومي نفوا هذا الكلام، وصار أخذ وعطاء كثير، وانحطت شاومي في القائمة السوداء مثل هواوي. وهالقائمة تمنع الشركات وكبار المستثمرين الأمريكيين بأنهم يسووا عقود عمل مع الأسماء الموجودة فيها، وشاومي طلعت منها بدون ضجة إعلامية، لا من أمريكا اللي بس أعلنوا القرار، ولا من شاومي اللي ما علقت خير شر على الموضوع، ولا من وزارة الخارجية الصينية اللي يقال أنهم ما يدرون على الموضوع خير شر. هل راح يجي اليوم اللي نشوف فيه هواوي تنشال من نفس القائمة؟ الزبدة انها خطوة ممتازة للشاومي مع الامور اللي قاعدة تصير حاليا والمنافسة اللي نحتاج انها ترجع للسوق بشكل فاعل وكبير. فالشاومي على الخطة اللي هي ماشية عليه ومع الإدارة الأمريكية الجديدة يمكن بالفعل تكون هي الحصان الرابح في عام 2022. شركة لايكا عرفنا أنه ارتباطها بهواوي جدا عالي، ولكن عائلة البي 50 يمكن تكون آخر الأجهزة اللي تحصل على تعاون ما بين هواوي ولايكا، واللي تعتبر أحد أبرز الأسماء في عالم العدسات. ليش لايكا يسووا كذا؟ أعتقد السبب منطقي جدا، أن هواوي تسقط من قمة مصنعي الهواتف ويتوقع لها أنها تكون في المركز السابع بنهاية هذه السنة، وما أظن إن شاء الله أنه هالشيء يصير. ولكن يقال أنه لايكا تحاول توقع مع شاومي أو أونر اللي المفروض يكونوا الخلفاء لنفس هواوي. وأيضا ترى فيفو أوريدي ضبطت أمورها مع زايس أيضا العملاق الثاني حق العدسات، وممكن أيضا لايك يعطوا مجال لأكثر من شركة وما يكون في موضوع حصرية يصير فيهم زي ما سووا كارل زايس ويكونوا موقعين مع نفس فيفو ونوكيا وسوني واللي سبق التوقيع معهم. انتقل الحين لمؤسسة تليجرام اللي قفلت معاه على ما يبدو، ما في شيء واضح وليش قفلت معاه، ليش فصل ما ندري، ولكن من سياسات ابل الاخيرة خصوصا المتعلقة بالخصوصية واضح ان الموضوع مأثر عليه. طلع تصريحات ينتقد فيها ابل من عدة جوانب، انتقد مثلا في موضوع تقنيات الايفون وقال انه ابل تعيش في العصور الوسطى، وش الجوال هذا اللي للحين شاشته مو بتردد 120 هرتز. كمان تكلم عن سياسات ابل وقال انه ابل تحب دائما تفرض سياستها واللي تركز فيها على الاسعار المرتفعه وتجمع مستخدمينها بين المنظومه حقت الاجهزه حقتهم. في الاخير قال كمان انه الايفونات بشكل عام مو اجهزه متخلفه، لكن مستخدمينها صايرين حسب كلامه هو عبيد لابل. وطبعا ما اتفق معه بكل هذا الكلام وبجيكم بجانبي من الكلام، هذا كلامه هو شخصي وما اتفق معه ابدا، لانه كل واحد له الحق في اختيار وش المنظومه اللي يرتاح معاها. كون انه منظومه اجهزه ابل بسيطه واضحه سريعه في الاستخدام، هذا لا يعني انه مستخدمينها ما هم قادرين على التقنيه بشكل كبير، لانه نقدر نقول انه اكثر الكره الارضيه ما لهم في التقنيه بشكل كامل. اني انا وانتم يا المشاهدين حابين مره التقنيه وقاعدين نتكلم فيها ونتكلم عنها ونتابعها اول باول، هذه ميزه عندنا بفضل رب العالمين، ولكن هذا لا يعني انه لازم السوق كله يصير تقني ومحترف. اتوقع انه نفس رئيس او مؤسس تليجرام قاعد يتكلم من وجهه نظر الشخصيه اللي تميل للشيء اللي وصل له من ثراء ومن تقنيه ومن امور زي إيلون ماسك اللي مصالحهم تفوق كل شيء. مثالين طلعوا عندنا في هذه الحلقة، ونعرف أنه الناس لما يكون عندهم تقنيات كثيرة يقدموها للعالم يمكن يحصلوا على ثراء عالي، وهذا الثراء بيوديهم إلى أحد الجانبين، الجانب حق بيل غيتس، جانب مارك زكربيرج اللي أيضا جزئية الثراء حقتهم ما أثرت على حياتهم قد ما تكون أثرت على الشيء اللي سووه. وجزئية ثانية إيلون ماسك، وبرضه هنا مؤسس تليجرام اللي واضح أنه مأثر عليهم فصايرين ودهم يتحكموا بالعالم بشكل كامل. الاي ماك الجديد قادم باذن 1 أحد، وايضا الايباد برو بشاشه الميني LED مراجعاتهم جايه في القناه. وبرضه في تسريبات عن تصميم الساعه اللي كثير مننا قال اوريدي انه حتكون حواف مسطحه زي المبدا اللي طلع مع سلسله البرو، وبرضه في ماك بوك برو الجديد. ولكن خلونا الحين نتكلم على الاشياء القادمه والجديده واللي شملناها في هذه الاخبار، واقول لكم ودي اثقل عليكم بالعوده
وإن شاء الله يا رب العالمين أشوفكم في الحلقات القادمة. نزل فيديو على القناة في أشياء مرة رهيبة لا تفوتكم، لوحة مفاتيح وأيضا سماعة لاسلكية جديدة من هايبر إكس، وبرضه عندكم جرس باب لاسلكي قاعد استخدمه هنا في المنظومة، وعقبال ما تجوا تدقوا عندنا الجرس وحياكم عندنا تشوفوا الأشياء الرهيبة اللي موجودة هنا في مقر تك بيلز. وبإذن واحد أحد أشوفكم على خير ونهاية الحلقة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم بإذن الله في الحلقات القادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.